او بحب سيره الناس دي عشان هو طبعا هو في الاخر برضه حكام والشعب المصري اللي هو ده انتمائي الوحيد اتاذى بسبب السلطه ماشي ده كله على علينا مصر بس اللي اتعمل عشان في الوقت ده والقصه نفسها قد ايه ممكن تبقى دراميه ورائعه وتمثيل لان قلت انت بتحكم الناس انت ما بتعرفش تتكلم لغتهم واحيانا بتحكم ما بتعرفش تقرا وتكتب وانت جاي بتطبق اللي بتعمله في محلات الدخان على اللي بتعمله في بلد زراعي يعني حاجه وبتعمل جريمه قتل بس خايف من شخص واحد انه يواجهك فيها اللي هي مراتك الاولى امينه عشان دي. وهي لما عرفت تروح مقطعاه وهو يحترم ده فما يكلمهاش لغايه ما يموت ايه الشخصيه دي؟ انت قصدي التركيبه مش طالعه ماسك المنبر يعني واقول له خطب ابراهيم بقى ده حب ده يعني بحبه حب طبعا بس هو احنا مش في مجاله احنا مش كنا في السياسه احنا بنتكلم في الشخصيات بس هيبقى محمد علي احسن لي بالذات لان ابراهيم حاجه كانت بتحصل له كتير ممكن اقع مش لطيفه انما يعني دول اللي بحبهم انما تاكل غلط تشرب غلط تتمرن وبعدين تبطل دخل وبعدين الحاجات الصحيه الصحيه والغذائيه والمدخول مش مدخول دي برضه عربيه اللي انت بتاكل ده والسميات بشكل عام دي اكبر خطر